دعوت الله سبحانه وتعالى فاحسن الظن بالله عز وجل أن الله يفرج همك وينفس كربك ويقضي دينك ويزيل عن كل هم بإذن الله جل في علاه. وإني لأدعو الله حتى كأنني أرى بجميل الظن ما الله فاعله، وأقرع أبواب السماوات راجيا عطاء كريم قط ما خاب سائله. أحسن الظن بربكم أن الله عز وجل يستجيب دعاءكم.